Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rendre entier le dénominateur de chacun des nombres suivants. A égale 2 sur 2 racine carrée de 3. B égale 1 sur la racine carrée de 5 plus la racine carrée de 4. C égale 1 sur la racine carrée de 5 plus racine carrée de 3 moins 1. السؤال هو أرجع المقام عدد صحيح. إذا خصنا نحيدو لا رacine carrée من المقام من لو dénominateur. نبداو بالتعبير A. A égale 2 sur 2 moins racine carrée de 3. باش نحيدو لا راسين كاري من المقام كنضربوا البسط والمقام في ليكسبرسيون كونجوغي ديال المقام. مثلا الا كان عندنا المقام فيه ا بلس لا راسين كاري دو بي، شنو هي ليكسبرسيون كونجوغي ديال ا بلس لا راسين كاري دو بي؟ كنبدلوا الاشاره اللي كاين في الوسط بين الاعداد. اذا غنديروا ا موان لا راسين كاري دو بي. وشنو هي ليكسبرسيون كونجوغي ديال ا موان لا راسين كاري دو بي؟ هو العدد ا بلس لا راسين كاري دو بي. اذا شنو هي ليكسبرسيون كونجوغي دو 2 موان راسين كاري دو 3؟ هي 2 بلس لا راسين كاري دو 3. اذا on va multiplier le numérateur et le dénominateur par 2 plus la racine carrée de 3. Alors sur 2 moins la racine carrée de 3 facteur 2 plus la racine carrée de 3. علاش ضربنا في l'expression conjuguée؟ باش نطلعوا المتطابقة الهامة رقم 3 a moins b facteur a plus b. إذا الفوق 2 facteur 2 plus la racine carrée de 3. المقام عندنا a moins b facteur هاد l'expression هاد الجودة على شكل a moins b facteur a plus b اللي كتساوي a au carré moins b au carré. Alors a c'est 2. Alors 2 au carré كتعطينا، نكتبها للبعض باش يفهموا مزيان. 2 au carré و b هو العدد لا راسين كاري دو 3 لو 2 au carré. إذا فوالا. إذا a égale 2 facteurs 2 plus la racine carrée de 3 sur 2 au carré هي 4. la racine carrée de 3 le 2 au carré هي 3. إذا هاد العدد A كيساوي 4 ناقص 3 كتساوي 1. إذا كتساوي جوج 2 فاكتور 2 بلس راسين كاري دو 3 اللي هي نقدروا نديروا عملية النشر اللي هي 4 بلس 2 راسين كاري دو 3. واش ردينا المقام عدد صحيح؟ نعم، المقام هنا هو العدد واحد. لا حيدو خليوه هكذا. ندوزو l'expression B. B égale 1 sur la racine carrée de 5 plus la racine carrée de 4. شنو هي l'expression conjuguée de la racine carrée de a plus la racine carrée de b؟ هي la racine carrée de a moins la racine carrée de b. إذا غنضربوا البسط والمقام في la racine carrée de 5 moins la racine carrée de 4. إذا la racine carrée de 5 moins la racine carrée de 4 sur la racine carrée de 5 plus la racine carrée de 4 facteur la racine carrée de 5 moins la racine carrée de 4. Les 4 c'est la racine carrée de 5 moins la racine carrée de 4 sur la racine carrée de 5 plus la racine carrée de 4 facteur la racine carrée de 5 plus la racine carrée de 4 على شكل المتطابقة الهامة رقم 3. إذا a au carré moins b au carré. Alors moins la racine carrée de 4 le tout au carré. إذا في التالي نكتبوها la racine carrée de 5 moins la racine carrée de 4 sur la racine carrée de 5 le tout au carré هي 5. la racine carrée de 4 le tout au carré هي 4. إذا هادشي في التالي غيعطينا la racine carrée de 5 moins la racine carrée de 4. المقام هو العدد واحد. ننتقلوا ليكسبرسيون سي. عندنا سي كتساوي 1 على la racine carrée de 5 plus la racine carrée de 3 moins 1. هنا في المقام عندنا 3 ديال الأعداد. إذا الحل شنو غادي نديرو؟ غنعتبروا مثلا هاد العدد هو b وهاد العدد هو a. غنضربو في المرافق ديالو. مثلا بحال عندنا لا راسين كاري دو a بلس واحد العدد b. إذا المرافق ديال لا راسين كاري دو 5 بلس لا راسين كاري دو 3 موان 1 هي لا راسين كاري دو 5. غنضربو في المرافق هنا غادي نبدلو الاشاره نديرو ناقص. كيما نديرو ناقص هاد لا راسين كاري دو 3 موان 1 غتبدل ليها الاشاره. اذا تولي موان لا راسين كاري غنديرو بين الاقواس احسن باش تبان لكم. فوالا.
ضربنا في المرافق ديال لا راسين كاري دو 5 بلس لا راسين كاري دو 3 موان 2 باعتبار بان ا او لا راسين كاري دو ا هي لا راسين كاري دو 5 و بي هو العدد لا راسين كاري دو 3 موان 2. اذا في المقام ديالو لا راسين كاري دو 5 بلس لا راسين كاري دو 3 موان 2 فاكتور لا راسين كاري دو 5 موان لا راسين كاري دو 3 موان 2، ولكن هنا اونتر بارونتيز. اذا هنا نديرو معكوفات. اذا غنديرو تساوي الفوق هي لا راسين كاري دو 5 موان لا راسين كاري دو 3. نحيدو الاقواس، اقواس مسبوقه بناقص نبدلو الاشاره بلس 1. المقام هنا عندنا متطابقه هامه ا بلس بي فاكتور ا موان بي. هنا ا هو لا راسين كاري دو 5، اذا لا راسين كاري دو 5 لو تو او كاري موان لا راسين كاري دو 3 موان 1 لو تو او كاري. هنا ا هو لا راسين كاري دو 5 والعدد بي هو لا راسين كاري دو 3 موان 1. اذا البسط لا راسين كاري دو 5 موان لا راسين كاري دو 3 بلس 1 في لو دينوميناتور لا راسين كاري دو 5 لو تو او كاري هي 5 موان. دابا نديرو لو ديفلوبمون لا راسين كاري دو 3 موان 1 هي لا راسين كاري دو 3 لو تو او كاري اللي كتعطينا 3 موان 2 لا راسين كاري دو 3 بلس 1 اللي كتساوي لا راسين كاري دو 5 موان لا راسين كاري دو 3 بلس 1. هنا 5 كنحيدو الاقواس موان 3 بلس 2 راسين كاري دو 3 موان 1. هنا 5 موان 3 بلس 1 4. اذا هي هذيك 5 موان 3 هي 2 موان 1. اذا غتبقى لينا في التالي غتبقى لينا 1 بلس 2 راسين كاري دو 3. هنا باش تبقى لينا البلاصه. دابا مازال بقات لينا لا راسين كاري في المقام. اذا اش غادي نديرو نضربو عاوتاني في المرافق. المرافق ديال 1 بلس 2 راسين كاري دو 3 هي 1 موان 2 راسين كاري دو 3. اذا هي لا راسين كاري دو 5 موان لا راسين كاري دو 3 بلس 1 فاكتور 1 موان 2 لا راسين كاري دو 3 على المقام. ملي غادي نضربو في 1 موان 2 لا راسين كاري دو 3 غادي تكون عندنا 1 او كاري موان 2 راسين كاري دو 3 لو تو او كاري. انا طبقت المتطابقه الهامه مباشره لان ما عندنيش مغيس با دو بلاص هنا باش نكتب. اذا في التالي غتساوي لا راسين كاري دو 5 موان لا راسين كاري دو 3 بلس 1 فاكتور 1 موان 2 لا راسين كاري دو 3 sur 1 au carré هي 1 2 راسين كاري دو 3 لو تو او كاري 2 او كاري هي 4 4 في 3 غتعطينا 12. 1 ناقص 12 غتعطي لنا ناقص 11. ولا بغيتو تطلعوا هاد ناقص الفوق طلعوها تحيدوها من التحت وديروها هنايا، ولا تدخلوها داخل الاقواس. مثلا هاد ناقص ندخلوها على 1 ناقص 2 جذر 3 اللي هي ناقص 1 زائد 2 جذر مربع 3. فوالا سالينا التمرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.